صباح النور. اش حنطات حنطات. نزلت دابا 7 الصباح، نزلت لقيت الشتا تبارك الله. شوفوا اش دايرة، شوفوا الجو غزال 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 تبارك الله. شوفوا السحاب والضباب، شوفوا يا اختي الدنيا عندنا فنه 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 ما شاء الله وتبارك الرحمن. نزلت نجيب نسكافيه، ايوا وقلت خليوني نصور لكم. البارح ما صورت لكم والو، اليوم بغيت نصور يا خوتي. وهذا هو، صباحكم مبروك. دابا نعاود نصور لكم شي حاجة. ايوا يا الحباب، جيت بغيت نصور لكم. خديت نسكافيه، انا جيت درت قهوتي، نصور لكم الباكستاني تيصايب هذا الخبز بالفرماج على مزويناتو. الساعة للاسف التليفون عامر، ما فهمتش. المهم تنعاودو نتلاقاو من بعد. يلا الزيونات، غنحمقكم انا اليوم. حمقني الشتاء. شوفوا تبارك الله، شوفوا شوفوا تبارك الله تبارك الله تبارك الله بخير. حبيت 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 الجو. بنعري لكم تاع هادشي، راه انا ما كاينش مسدودة عليا الزنقة، مضيقه عليا. المهم هادشي تبارك الله وصل عليه. وهاني رجعت لكم الشحامطي. دابا داك الخبز اللي فطرت منه بقى منه، ودابا بغيت ندير كاسكروط. هادي الكحيله، الكحيله راه 0%. ايوا ومع ايزابيل وانا ندير كاسكروط، وبالصحه والراحة. وتبارك الله تبارك الله تبارك الله، الله يعطينا على قد النفع يا ربي. ما شاء الله تبارك الرحمن. شو تيغوت الناس فرحانة تبارك الله، الناس فرحانة بهذا الجو. الله يعطينا خيره وكفينا شره يا ربي، على قد النفع ان شاء الله. وانا رجعت نكمل معكم النهار كله ديال الشتا والفطور. ودابا العشاء دايرة حوت الفلفله، دايرة هنا اللوبيا طريقه ديال الخلطة تركيا وهذا الشيء وهادشي الشرق. وهنايا خبيزه ما عنديش مطيشه، والمهم داكشي هكا. لا ماشي مطيشه، عندي الحامض، عندي الشيء راه كتعجبني تاع الحامض. والمهم هادشي كله جا هو هذا، والخبز والصحة والراحة.